السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناة عالم العلوم. اليوم في الفيديو تاعنا راح نشوفوا اكزرسيس على لا ديناميك. هذا الاكزرسيس راهو مقترح من طرف احد الطلبة. كي شفت لقيت فيه يعني افكار مفيدة، قلت نبارطاجي هذو لي زيدي معكم. دونك قبل ما نبداو في الاكزرسيس تاعنا، كاين دي جون قالوا لي مازال ما فهمناش لا فورس كونتاكت هذيك واش معناها، هذيك هاد السي واش معناها. دونك نعاود نذكر بها في خفيف ونعاود نرجعوا للتمرين تاعنا. دونك كنا قلنا اذا كانت عندنا فروتمون يسمى احتكاك كاين، هنا احتكاك غير موجود. دونك اذا كان احتكاك غير موجود، سي كنا قلنا عليها تجي هكذا الاعلى، وعندنا هنا بي هكذا جماعه. وكنا قلنا اذا كنت كاينه احتكاك وحنا باغ رانا رايحين في السونس هذا بوزيتيف، نقولوا عليها هنا هذه بي تاعها، وسي قلنا تجي مايله عكس اتجاه الحركه كما هذا الشكل. وهذه سي واش معناها؟ كما درنا في الثانويه، كنا نمثلوا بي من بعد احتكاك اف، وكنا نمثلوا رد الفعل هكذا جماعه. هذه سي ما هي الا مجموع تاع شعاع اف وشعاع اخ. هذه كان نجمعها واش نلقى؟ هذه هي السي تاعنا. كي نجمعو اف مع اخ تمد لنا سي. دونك هنا ايضا نمثلوها اغ، وهنا نمثلو بي. نحبو نكتبو سي، نرسمو سي ونختصرو العبارة تاعنا، منبقاش نمثلو اغ، ولا نحبو نمثلو اغ و اف. هذا واش عندنا، هذا ماكان. نحبو نستعملو هذه العبارة ولا هذه العبارة. وكنا نعرفو انو ميو ايكالا سي اكس سيغ سي ايكغيك، ميو ايضا ايكالا سي اكس. هنا عندنا راح تولينا اف، و سي ايكغيك راح تولينا اغ. هذه العبارة الجديدة تاعنا. دونك راح نرجعو للتمرين تاعنا. فالتمرين قالك دو بلوك de masse M1 et M2 sont superposés M2 sur M1. Donc M2 راهي فوق M1 et relié par un fil inextensible. Un extensible معناها l'accélération تاع M1 égale à M2 كما درنا الخطرة التالية. Donc passons à travers la gorge d'une poulie de masse M. يسمى هنا قالك البكرة هذه عندها ماس M، يسمى ما هملناهاش، مش كما في التمرين الأخير هملنا البكرة. هنا الآن ما نهملوهاش. كي ما نهملوهاش معناها لا طونسيون دو فيل تي هذه، وهنا ماشي كيف. دونك تي 1 ماشي كما تي 2. قالك دو ريون ار عندها قطرة تاعها نصف القطر تاعها ر، et de moment inertie I. Si le coefficient de frottement entre les deux masses est le même que celui de M1 avec le table, supposez rugueuse et mu et la force appliquée F à M1 est horizontale. Donc F عنده horizontale تكون أفقية هكذا. قالك ميو تاع F هذه الاحتكاك الأول والاحتكاك الثاني ميو تاعهم متساويين، مش F1 إيكالا F2. دونك لازم تقراو بيان. أول حاجة قالك représenter les forces sur les différents éléments. ما قالك après calculer l'accélération du système. أول حاجة نروح نشوفو، أول حاجة نمثلو القوى اللي راهي عندنا على كل جسم. نبداو بالجسم، نفرضو هذا M1 هذه M2. دونك هذا جمع الام هذا تاعنا واش راه عندنا؟ اول حاجه عنده الثقل تاعو بي 1، نزولو بي 1، وعنده اف لا فورس اف هذه اللي رانا سحبناه بها، رانا نسحبو بها، وعنده رد الفعل تاعو اللي نقولوا عليه ار 1 اي. دونك هذا راه رايح في لو سونس
هكذا. دونك الاحتكاك راح يكون معاكس له. دونك الاحتكاك راح يكون بالشكل هذا F1. عنده لا طونسيون دو فيل T1 تاع الخيط هذا. اي ابخي دوكا نروحو دوكا راهي M2 فوق M1 والM2 ثاني عنده احتكاك. دونك الF2 ثاني راح تكون مشكل هكذا على F1 على لاماس M1. وعندنا M2 فوق M1 يسمى الثقل تاع M2 راح يأثر ثاني أيضا على M1. دونك حيولينا هنا P1 بلس P2. جماعة شوفوا شحال من قوى راهي عندنا. تغلط في قوى وحدة راح التمرين زيرو. دوكا نروحو ل M2. لاماس M2 عندنا T2 لا طونسيون تاع الخيط. وعندنا رد الفعل تاعو اللي هي R2. واش عندنا تاني؟ عندنا قلنا راه يتمشى هكذا في لو سونس هكذا. دونك الاحتكاك تاعو راح يكون مشكل هذا F2. جماعة راكم معايا. ونمثلو دوكا الثقل تاعو P2. هادو هما واش كاين. دونك عندنا البكرة هذه راهي مربوطة بالخيط هذا اللي هو T1. دونك راح يكون هنا T1. نروحو للخيط الفوقاني اللي هنا كاينه T2. جماعة راكم معايا لحد الآن. هذه هي تمثيل القوى. يا جماعة عاود ركز مليح. شوف القوى اللي عندك كامل. ركز مليح لأنه تغلط في قوى واحدة راح التمرين كامل. هذا كاين كيما هذا راه مدو عليه 6 بوان. دونك 6 بوان تروح لك من السؤال الأول. نروح نشوفو دوكا السؤال الثاني اللي هو calcul l'accélération du système. جماعة الحاجة الأولى اللي نديروها هنا نطبقو القانون الثاني لنيوتن. واش يقول؟ la somme des forces la somme des forces égale MA. دونك راح نبداو بالنسبة لماس M1 بالنسبة لماس M2. دونك بالنسبة لماس M1 واش عندنا F بلس P2 بلس P1 اللي هي هادي بلس هادي بلس T1 بلس F2 بلس F1 إيكالا M1 A. لاكسيليراسيون نرمزولها بالرمز A لأنه علاش قلنا الفيل انكستونسيبل سما A تاع الجسم الأول والثاني راهم متساويين هكذا. جماعة دوكا نروحو ل M2 واش عندنا؟ هنا مزالتنا ل R1 مزدناهش تاع هادي. دونك ال M2 عندنا P2 عندنا بلس F2 بلس T2 بلس R2 M2A. هكذا جماعة قلنا أنا طبقنا قانون ثاني نيوتن. الحاجة الثانية نروحو نسقطو على لي زاكس أو إكس وعلى لي زاكس أو إيكغيك. دونك نبداو نسقطو هادي نبداو بلاكس أو إيكغيك أولا. دوك نبداو لا فورس اف هذه نسقطوها لاكس او ايكغيك تمدلنا زيرو ما يأثرش. هنا M1 هنا M2. اف نسقطوها على لاكس او ايكغيك تما تمدلنا زيرو. التي نسقطوها زيرو. الاف نسقطوها زيرو. الاف ان نسقطوها ثانيك زيرو. دونك واش يبقى لنا؟ بلس R1 موان P2 موان P1. R1 moins P2 moins P1 égale à M1 égale à 0. ما كاينش حركة على لاكس او Y ما كاينش حركة عليه. دونك هنا نقولو R1 égale P1 plus P2. هذه نستحقوها من بعد. دونك نروحو لاماس M2.
لا ماس M2 على أو Y عندنا F2 نسقطوها صفر، T2 نسقطوها صفر، تبقى لنا R2 moins P2 égale à 0. Donc R2 égale à P2. هذه sur l'axe OY. donc نروحو sur l'axe OX. جماعة ركزوا معايا بيان. هنا عندنا M1 هنا عندنا M2. بالنسبة ل M1 نروحو ل M1 عندنا الاتجاه تاعو راهو من الشكل هذا، راهو هكذا، راح يتمشى هكذا. دونك البي 1 والبي 2 نسقطوها مع الاخر صفر، الار 1 نسقطوه صفر، يبقى لنا الاف راه في البوزيتيف وهادو راهم كامل في النيجاتيف. هكذا اف 2 نيجاتيف، تي 1 نيجاتيف، و اف 1 نيجاتيف. الاف الكبيره باك اللي راهي في بوزيتيف. دونك بالنسبه لاف 1 نكتبو اف كبيره هذه بالبوزيتيف بلس، وبعد نديرو موان اف 1 موان اف 2 موان تي 1 ايكال ام 1 ا. نروحو دوكا لام 2. الام 2 تاعنا راهو يتمشى هكذا. دونك اف 2 راح تكون بالموان، و تي 2 راح تكون بالبليس، و بي 2 والار 2 حيروحو بالصفر لانه راح نسقطوهم مع المحور او اكس صفر. دونك حتمد لنا تي 2 موان اف 2 ايكال ام 2 ا. جماعة هذه على لاكس او ايكغيك وهذه على لاكس او اكس. دوكا لقينا هنا لو بولي دو ماس ام كبيرة. هذه دو بولي ماس ام كبيرة وقالك مومون انيرسي اي. عندنا قانون اللي هو يقول ار لو ريون تي 1 اللي هو هذا موان ار فوا تي 2 ايكالا اي انيرسي هذيك لو مومون مد هنا فوا اي فوا الفا. وحنا عندنا هذو احفظوهم وخليهم في راسكم جماعة. اي ايكالا ان دومي ام كبيرة تاع البكرة اللي راهو مدان هنا، ام كبيرة ار او كاري هذه الاي. اما بالنسبة لاكسيليراسيون ا هذه ايكال ار فوا الفا. دونك هنا الفا ايكال لاكسيليراسيون سور ار. دونك راح نعوضو هذه العبارة وهذه العبارة هنا، راح تمدنا النتيجة هذه ار تي 1 موان ار تي 2 ايكالا الاي راح نعوضوها تولي لك 1 على 2 ام ار او كاري، والالفا راح نعوضوها بالعبارة ا سور ار. تمدنا ا سور ار، نختزلو هذه مع هذه تبقى لنا ار وحدة ار وحدة. الار وحدة هذه تروحنا مع هذه ومع هذه. جماعة راكم معايا؟ تبقى لنا تي 1 موان تي 2 إيكالا ان دومي ام في لاكسيليراسيون. جماعة الار هذه او كاري حتروح لنا وحدة مع هذه، بقى لنا هنا وحدة، والوحدة هذه نحيوها مع هذه ومع هذه، نخرجو في النتيجة هذه. دونك راح نجمعو واش لقينا. هنا دوك نخيل هنا لقينا هذه ليكواسيون الاولى تاع الام ا ليكواسيون تاع الام 2 ولقينا تاع البكره هذه. دونك هنا نخرجو تي 1 وهنا نخرجو تي 2 كواي تيغال تي 1 من المعادلة الأولى تساوي اف موان اف 1 موان اف 2 موان ام 1 ا. نروحو دوكا لتي 2 إيكالا ام 2 ا بلس اف 2. هكذا جماعة. من بعد شفتو هذو النتائج تاع تي 1 و تي 2 نعاودو ننقلو هذيك اللي بقات لنا تي 1 موان تي 2 إيكالا ان دومي ام فوا ا. دونك هذه عندنا هذه 1 نقولو عليها، هذه 2، هذه 3. دونك 1 et 2
sur 3. دونك نعوضو 1 اي 2 نعوضوها في 3. حيت مثلا نعوضو تي 1 ننقلوها كيما راهي تي 1 توينا اف موان اف 1 موان اف 2 موان ام 1 ا. دونك نروحو لتي 2 راهو بالموان. دونك حتوينا موان ام 2 ا موان اف 2 نورمالمون هادو هما ايكال ان دومي ام كبيرة فوا ا. دونك اللي راهم مع الأ نحطوهم وحدهم والباقي نحطوه وحده. راح تولينا اف ناقص اف ان موان اف دو موان اف دو اللي هي موان 2 اف دو موان اف دو موان اف دو سما تولينا موان 2 اف دو ايكال ان دومي ام ا بلس ام ان ا plus M2A. Donc, راح نخرجو هنا ال A عامل مشترك تبقى لنا M1 plus M2 plus 1/2 M كبيرة. وهنا كنا عندنا نعرفو أن ميو إيكالا واش قلنا عليه F2 سي إكس اللي هي F1 sur R1 هكذا. وعندنا ثاني أيضا ميو إيكالا F2 sur R2. دونك F2 إيكالا ميو fois R2 F1 إيكالا ميو fois R1. دونك F1 R1 راهي عندنا هنا من قبل. دونك ميو فوا P1 بلس P2 هكذا جماعة تبع معايا مليح. دونك نروحو منا F2 إيكالا ميو فوا R2. دونك F2 إيكالا ميو فوا R2 اللي هي P2. خلاص دونك لقينا هذه وهذه راح نعوضوها هنا تعطينا اف موان لا اف ان راهي ميو بي ان بلس بي دو. اما بالنسبة ناقص 2 اف دو اللي هي ناقص 2 ميو فوا بي دو ناقص 2 ميو فوا بي دو. نعاود نقراها لكم هنا باش تبان لكم بيان. دونك حتولينا اف موان ميو بي ان بلس بي دو موان 2 ميو بي دو إيكالا ا فوا ام ان بلس ام دو بلس ان دومي ام. هذه هي. نزيدو نبسطوها أكثر عطينا اف موان هذه ميو ميو بي ان خرجو موان ميو عامل مشترك واش تبقى لنا عندنا موان 2 بي دو سما تبقى لنا بي ان بلس 3 بي دو إيكالا ا ام ان بلس ام 2 plus 1 demi m. Donc A égale le P1 نعوضوها بال M1G و P2 نعوضوها M2G. donc راح تولينا هذه هي F moins mu M1G plus 3 M2G sur M1 plus M2 plus 1 demi M. Bon, donc نكتبوها A égale à F moins mu fois G M1 plus 3 M2
sur M1 plus M2 plus 1 demi M. هذه هي لاكسيليراسيون تاعنا. بون جماعة خدمنا هذا التمرين، خدمنا هذه الخطوات كامل باه نخرجو في النتيجة تاع أ. دونك أول حاجة عندنا واش نديرو، نعاودو نذكرو نرسمو القوى اللي عندنا. أبخي طبقو قانون ثاني نيوتن. ها طبقنا قانون ثاني نيوتن، نروح نسقطو على لاكس او نطبقو نخرجو القوى كامل. ابخي نسقطو على لاكس او يغريك. كي نسقطو على لاكس او يغريك نخرجو ار 1 و ار 2 هكذا. وما نروحو لاكس او اكس. في لاكس او اكس انا خرجنا تي 1 و تي 2 باسكو عندنا في من بعد في المومون انيرسي اللي طرا هنا تي 1 موان تي 2 ايكال 1 دومي ام فوا ا. نعوضو تي 1 و تي 2 هنايا في هذه ليكواسيون. بون جماعة هذه لازم تحفظوها. اي ايكال 1 دومي ام ار او كاري و ا لاكسيليراسيون ايكال ار فوا الفا. دونك نعوضو تي 1 و تي 2 ليكواسيون تروازيام. انا عوضناها هنا من بعد خرجنا الميو. علاش خرجنا الميو؟ باسكو هو الاف 1 ما عندناش والاف 2 ما عندناش. مي الميو راه قالنا عليها في التكست تاعنا، او قالنا عليها ميو هذه، وزاد قالنا ام 1 قالنا بدلنا الام 1. دونك البي هذه ما تخليهالوش بي، خليها اكتبها له ام باسكو طالك مدلك ام. انا بعد نعوضناها ام 1 الام 2 الام 2 ثاني كهنا. يا بخي بسطنا خرجنا في النتيجة النهائية تاع لاكسيليراسيون. بون جماعة هذا واش كاين في الفيديو تاع اليوم. شكرا على المتابعة والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.